درس اليوم أيها الأصدقاء هو كيف نقوم بتسريع تنفيذ الكود البرمجي المسجل من قبلنا. هذا الكود البرمجي يعمل أمور جدا جدا قوية، ولكي نزيد من سرعة التنفيذ يجب أن نفعل هذه الثلاث أسطر في بداية تنفيذ أي سطر برمجي، ثم نعيد وتفعيل هذه الأسطر برمجية. لنعطي مثال، نحن إذا كان لدينا سطر برمجي يحتوي على أمور معينة، أمور محاسبية، فإذا هذا السطر البرمجي الأول يقوم بإيقاف إحداثيات الحركة على خلايا الإكسل عندما نعطيه قيمة فولس، والسطر البرمجي الثاني يقوم بإيقاف الرسائل التي تعترض البرمجة الموجودة في أن الملف غير موجود والملف موجود ويوجد خطأ وأمور أخرى وعدم توافق الإكسل. فإذا عندما نعطيه فولس تتوقف هذه الرسائل بالظهور. والإمكانية الثالثة التي يجب أن نفعلها هي الحساب اليدوي منوي، لأن الخلايا الإكسل تحسب مباشرة مع أي عملية تغيير، وهذا الأمر يعطي بطء ولو بطء لعدة أجزاء من الثانية. فنحن كمبرمجين يجب أن ننتبه إلى أن قوة البرنامج هي في أقل أسطر برمجية مكتوبة وأسرع مدة تنفيذ مطلوبة. هذه الثلاث أسطر إذا أردنا إعادة تفعيلها يجب أن نعطي ترو لإظهار حركة خلايا الإكسل والعلاقات الحسابية، ولإعادة تفعيل وإظهار الرسائل التي ترسلها الويندوز والإكسل عند وجود خطأ معين، وإعادة ميزة الأوتوماتيك الحسابات المباشرة والتلقائية الخاصة بخلايا الإكسل التي تحتوي على علاقات رياضية. إذن من الأفضل أن تتبعوا هذا النظام، أن توقفوا الثلاث خيارات وفي نهاية البرمجة تعيدوا التفعيل لهذه الخيارات. شكرا لمتابعتكم، إلى اللقاء غدا إن شاء الله.